حقيقة نزال اليوم فيديونا طبعا راح نشوف سلحفاة تاكل نجمة يعني مسوية مثل الأكل بس نجمة على شكل نجمة، ما ادري حاطين على شكل نجمة. وطبعا إذا تريدونا نكمل بهاي السلسلة حطولنا 20 لايك حتى نكمل بهاي السلسلة أصوات أكل الحيوانات. وطبعا مثل ما جاي تشوفون بعدنا ما نطلع لكم راح تاكل نجمة، ما ادري شنو هذا الشي الحاطين، قولولي بالتعليقات وحط لكم رابط وقولولي وين وصلتوا يا دقيقة. طبعا هو مثل تحدي الملل يمللك، وإذا تريدون نكمل بهاي السلسلة ونظل نمل. وطبعا هذا الفيديو طوله بس 3 دقائق، شوي نكثر كل ما تحطون لنا زيادة. طبعا بدأ الفيديو مثل ما جاي تشوفون من هنا. بالعافية ما أريد أمل بصراحة، تعصب. طبعا هذا الفيديو مقرف شوي لبعض الناس، بس أنا ما شوي أنقرف من هاي الأشياء، مو من الأصوات، أنقرف من ما أدري شو أقول لكم باخر باخر شي أقول لكم. إذا وصلت هذا المقطع 10 لايك بالفيديو الجاي أقول لكم. شكرا على دعمكم، أنا قاطع ولا شي دعمكم، شكرا على دعمكم. وصلتوني 131 مشترك، ثانك يو. باقي لي يعني 20 مشترك حتى 150 مشترك ان شاء الله. 200 بعد عشان والله والله بعد 80 مشترك 200 اتوقع على حساباتي يعني. طبعا جاي احكي حتى واخر ملل. ماي جاد محترمينها جايبينها مايك لكن حتى تسوي أصوات الأكل. ليش أنا نصيت صوتي على أصوات الأكل؟ لا أوكي. أوه ماي جاد. أنا يمكن جاي راح أحط لكم الفيديو هنا يعني تشوفون أنا وشي. أوه ماي جاد ما عليكم بالشرح، ما أدري شنو راح أحط بعدي ما طبعا بعض الناس يشوفون هذا الشي كيوت، هل الشيء كيوت؟ لا. أشوف الحيوانات كيوت بعض، بس السلحفاة داخلها شرير، داخلها إنسان جني إنس بس داخلها شي يعني شي داخلها جهالها داخلها يعني يخوف. على السلحفاة والتمساح من الديناصورات. انقرضوا الديناصورات، شلون جابوا التمساح؟ اكو بعض الناس يقولون التمساح ديناصور وانا ما اصدق. انا اصدق بهذا الشي صراحة، ما عليكم. بعض الناس يقولون مسطحة، لين جاي نشوفها مسطحة. اوه ماي جاد هذا الشي كله كذب، كروية زي ما الفضاء شفنا كروية. بعد شي تريدون؟ خلاص الفيديو خلاص نقول ضمت راسه. لا والله. اوكي وهذا فيديونا اليوم.